من بين اكثر الطوموبيلات اللي بينوا لينا مؤخرا داروا بلاصتهم في السوق المغربية هي هيونداي كريتا. وهذا الفيديو خصيصا درتها في la maison هيونداي على هاد الطوموبيله هادي، غادي نعطيكم عليها جميع les détails والمعلومات الكافيه على الطوموبيل، وبطبيعة الحال غادي نعطيكم الثمن ديالها في la maison شحال دايرة. بالنسبة الا كنتي بغيتي تاخذ طوموبيله ناقصه بواحد 10000 درهم 15000 درهم، ما عليك الا دخل ال site autopromo.ma، الموقع رقم واحد في المغرب اللي كيعطيك التخفيضات على الطوموبيلات في الجديد. دخل ال site واستافد من التخفيضات اللي كاينين على الطوموبيله اللي بغيتي، ومنها تقتصد حتى على جيبك. اول حاجة كتثير انتباه في كريطه هو القدامي ديالها، وخصوصا les feux اللي كيجيو على شكل عوينات و les feux de jour كيجيو بحال الحجبان، وهذه اكثر حاجة كتثير انتباه في كريطه اللي غتشوفها اول مرة في ال face قدامي ديالها. وعندك calandre اللي كبير باش كيدخل البرد الموتور وكيجيب الكروم لتحت، الضواو ديال الضبابه، السينيالاج والرادارات station. بالنسبة لل jantes عندك jantes 16 pouces، les rétroviseurs كيجيو فيهم signalage clignotant وكيجيو باللون ديال الطوموبيل. بالنسبة les détails صغار كيجيو بال noir، عندك السقف في les barrières de toit كيجيو تا هما بال noir، البوانيات بالكروم، وعندك الطوموبيله كيجي فيها système keyless غير كتقرب الطوموبيله كتحل، وال démarrage ب 16. دابا اجي شوف معايا اللور ديال الطوموبيل، les feux اللور كيجيو LED، ولكن ال design ديالهم مختلف على داكشي اللي كنعرفو واللي كتشوف عينينا يوميا. ال design ديالهم مفرق وكتجي فيهم واحد la ligne اللي على طول ال coffre، وها كيفاش كيشعلوا كما غادي نوريكم في التصويره. وعندك اللور caméra de recul اللي حاجة ضرورية، وعندك الرادارات stationnement في ال pare-chocs لتحت. جبنا دوره على الطوموبيل، والطوموبيله كتبان لك ديال العائلة، يعني خاص يكون فيها coffre كبير واللور ديالها تكون كتهز على حساب السفر، وراكم عارفين العائلة. بالنسبة للكريطه ال coffre ديالها كيهز 433 لتر، عندك كوسانات اللور تقدر طويهم، كتزاد المساحة ديال ال coffre وديك الساعة هز فيه اللي بغيتي. وقبل ما ندخلوا لداخل اجي نهضروا على الموتور ديالها وال consommation. بالنسبة للموتور عندك 1.5 كي développer 115 ديال الخيل ديازل. بالنسبة ل boîte à vitesses automatique 6 ديال les rapports، وعندك الوراق ديال الضريبة وراق صغار 6 ديال الخيل غتخلص غير 700 درهم. بالنسبة لل consommation عندك ال réservoir كتهز 50 لتر، ولكن ال consommation في المدينة وفي l'autoroute ما لقيتش لكم معلومات ومن مصدر موثوق باش نعطيها لكم، ما نعطيكمش شي حاجة غلطه. لقيت لكم ال consommation mixte ما بين المدينة و l'autoroute، طوموبيله كتستهلك 5.4 لتر لكل 100 كيلومتر. اجي شوف معايا دابا الداخل ديالها، عندك les vitres كتحكم فيهم بربعه، les rétros، وعندك بوانيات كيجيو بالكروم، واللون ديال البيبان والصالون الداخل كيجي بالابيض. ونصيحة لاي واحد كنتي كتكمي ما يصلحش لك الابيض في الصالون الداخل في الطوموبيل، حيت غادي تكرفصو، ومن الاحسن تشوف لك ال noir غيكون حسن لك، وباش ما تكرفصش الابيض راكم عارفين مع الدخان، والله يعفو على اي واحد. بالنسبة للطابلو كتجي فيه écran الوسط اللي كتعطيك المعلومات على الطوموبيل، كتحكم فيها من ال volant، عندك volant multifonction، تزيد تنقص في الصوت، limiteur de vitesse، تبدل الموسيقى، كاع les commandes اللي غادي تحتاج. وبالنسبة لل finition ديالها كتجيب الخياطة، وعندك ال démarrage ب start and stop، وعندك écran 8 pouces tactile خاصة بال multimédia، Bluetooth، adaptatif مع Apple CarPlay. وبالنسبة la clim عندك clima manuelle. وبالنسبة لتحت تحت من la clim ديك l'espace حنا المغاربة متفقين عليها كنديروا فيه غير، ولكن في هيونداي كريطا هذاك chargeur sans fil، غير كتحط التليفون ديالك كيتشارجا. وبالنسبة ل boîte à vitesses automatique 6 ديال les rapports، عندك frein à main manuel، كيجيو حداه واحد deux ports ديال ال gobelet اللي تحط فيهم القهوة ديالك باش ما تكفحش، وعندك ال accoudoir central اللي كبيرة حتى هي دير فيها صرف ولا اي حاجة بغيتي، وكتجي ال finition ديالها بال cuir. وهذه هي ال finition ديال هيونداي كريطا من الداخل ديالها. ما تنساش تكتب لي في les commentaires كيفاش جاتك الطوموبيل من الداخل من برا، وشنو عجباتكم ولا لا، وشنو هما الطوموبيلات اللي بغيتي نديرو عليهم فيديو من هنا للقدام. بالنسبة les espaces de rangement عندك ال boîte à gants كبيرة في جناب ديال البيبان. ودابا اهم حاجة اللي خاصنا نشوفوها في الطوموبيل كما قلت لكم طوموبيله عائلية هو اللور ديالها، واش كتهز 3 ديال الناس ولا قل. بالنسبة للور ديالها كيجيو فيها ال Isofix اول حاجة على حسب الكرسي ديال الدراري الصغار، وهذه حاجة ضرورية. بالنسبة للاتساع انا متر 80 قدام رجليا كاين اتساع، وفوق من راسي الطوموبيله ما محدوراش، ولكن 3 ديال الناس وازنين راه ما غيركبوش في الطوموبيل، الطوموبيله غيركبوا فيها شوية مضايقين. الا كانوا 3 ديال الناس شوية. ضعافين وعلى قد الحال راه يركبوا مخيرين ويسافروا مخيرين. من ناحية التيساع الطوموبيله متيسعه، ومن ناحية الكوسانات فيها مريحين. دابا اجي نهضروا على الثمن ديالها، شحال دايرة الطوموبيله في la maison. الثمن ديالها في la maison هو 27 مليون و4000 درهم زائد les frais اللي كاينين. الطوموبيله قلت تقريبا الثمن ديالها هو 28 مليون و4000. هنا فين كينفعك ال site اللي هو autopromo.ma اللي كتلقى فيه التخفيضات ناقصين على الثمن الاصلي اللي كاين في la maison، وكتستافد منهم، كتولي واخد الطوموبيله ناقصه على الثمن ديالها. دخل ال site، قلب على الطوموبيله اللي بغيتي في جديد اللي بغيتي تاخذ، واستافد من les promos اللي كاينين عليها. وهنايا غادي نساليو الفيديو ديالنا، ما تنساش دينا like، subscribe، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.